هبت نسمات الرحمات وأتانا شهر الخيرات. رف القلب بشوق فرحا للصوم وأنس الصلوات. فتحت أبواب الجنات وتضاعف عد الحسنات. شهر يعتق فيه عباد ويقال كثير العثرات. ذكر وصلاة وصيام ويد طولى بالصدقات. قرآن يتلى بخشوع دمع يسكب في الخلوات. بشرانا رمضان أتانا تملأ أعيننا العبرات. يا رب أعنا واجعلنا ممن يسبق في الخطوات.